اقول لك شغله، اقسم بالله احنا الحين بنغرق، اقسم بالله كل غزه بتغرق. تعرف شغله، اقسم بالله ما مرت في التاريخ ان كل غزه بتغرق. انت السبب. تعرف ليش السبب؟ لانك ما تقفش مع اهل غزه. يا اخي شير اسعى زر المشاركه وشير. بدنا منك تشير توصل هذا الرساله للناس، للعالم كله. حط تعليق وصلي فيه على النبي، إلي وإلك فايدة. حطها لايك ترفع الفيديو. اقسم بالله هاي طلع المطر ولا كيف؟ اقسم بالله اتبهدلنا خالص وبنغرق. والله الله يعلم شو بصير بالجيات الايام القادمة. شيء بالله عليك.